السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الدشره البال هذا الروينه الجوطيه اللي عندي هنايا. المهم نتمنى تكونوا على خير وبخير البنات. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. وانا غبت بصح، راني غبت، ولكن دابا انا رجعت. رجعت البنات، وشكرا. بعدا غادي نشكر البنات اللي تجاوبوا معايا في هذاك اللايف اللي كنت درت، وكنت قلت راه صافي ما بقاش عندي المورال باش نصور شي فيديو اولا نحط شي حاجه في اليوتيوب. ومنهم بنات اللي دخلوا عندي وخلاو لي من بعد كومونتيرات من تحت هذاك اللايف وقالوا لي حنان ما تديهاش في هذه الروينه اللي نايضه، غير موجه ودايزه. كاين منهم اللي قال لي خليك نكملها في القناه، كاين منهم اللي قال لي ما خصناش نعطيو فرصه بحال هادو يطيحوا بالمغربيات، ويطيحوا بشنو كيديروا المغربيات ولا المستوى ديالهم ولا الفيديوهات اللي كيحطوا ولا هادشي هذا كامل. فمن بعد فكرت بزاف البنات، وقلت لا، انا القناه صراحه بديتها وخدمت عليها وتمرت عليها. سي فري في الاول كانت القناه غاديه هكا طالعه، من بعد ولات هبطات حيت كنت غبات ما كنتش كنحط حتى شي حاجه وهذا. من الحمد لله ما عليش، شويه بشويه حتى واحد ما كيجي ويوصل هكا وكلاكون لي دوا، دقه دقه، نقطه كيعمر الواد ولا ما عرفتش كيفاش كيقولوا ليها. المهم انا رجعت، وما غنستسلمش وغادي نكمل في القناه ديالي، بحكم انني باغيه فريمون البنات، باغيه نوصل القناه ديالي وباغا نبارطاجي معكم، باغا نشارك معكم شنو كيعجبني انا ندير، كو سوا روتينات اللي دابا ولاو الروتينات دايرين فضيحه، ولا المشتريات، ولا فيديوهات مكياج اللي مازال صراحه فيديو المكياج كنموت عليهم، ولكن خاصنا الاضاءه البنات. باش نوصل واحد الفيديو بكاليتي زوينه خاص ضروري الاضاءه، ومازال في هذا الوقت ما متوفرش عندي باش غادي ناخذ اضاءه زوينه اللي باش تقدر تجي محتوى ديال الفيديو مكياج يطلع زوين. المهم ان شاء الله كل شيء شويه بشويه. اللي واحد الميساج غادي نوصلوا للناس اللي عاد بادين في القناه، او الناس اللي باغيين يديروا شي حاجه في حياتهم. ما خصش بنادم يستسلم، وحتى حاجه ما كتجي بالزربه البنات. خاص ضروري بنادم يتمر ويضرب تماره وشويه ديال الصبر والعزيمه، وان شاء الله بجهد الله ورضات الوالدين كل شيء غنوصلوا له. المهم الغزالات، هذه راه الليل راني كنصور، هذه راه عرفتي شحال، هذه راه 8 د العشيه. المهم غير ما بان لي وصافي. انا راني في الكوزينه، راني كنوجد العشاء، حيت باغيه غادي نشارك معكم واحد الماسك من بعد، فقلت نشارك معكم شنو من دابا البديه من دابا. المهم طيبت العشاء البنات، صوبت هادو واحد الفريخات هكا دجاج، هادو راه دجاج صغيور كندير بحال الفراخ صغيور. المهم طيبته درتو بالدغميره، غنوريكم الدغميره. ها هي، باش تقولوا اختكم راهي الحداقه، راه عندك حسابكم راه غير المرايه والزواق. ها انتم راه الدغميره، وغادي نديرو بالفريت. راني رديت الفريت كيتقلى. المهم غادي نوجد العشاء، عجنت خبيز، طيبته، وغادي نوجد العشاء. المهم غادي نتعشى، ومن بعد غادي نمشي للحمام، غادي نضربها بواحد الفركه، وغادي ندير واحد الماسك، ماشي ماسك، هذا كوماج وماسك او ميم طون، كوماج وماسك. المهم حتى من بعد ونوريه لكم ملي نمشي نديرو. وليت كنديرو هاد الايام حيت جاوني الشكوى الله، واحد جوج حبوبات، وحده هنا وحده هنا، مي كانوا كبر من هادشي، كانوا فريمون منفوخين. كنت حتى ملي كنضحك او كنهضر كانوا كيضروني. مي بديت على هذا الماسك صراحه كنديرو في وجهي كامل، ولكن باش ما يتحسسش ليا وجهي، حيت المكونات اللي فيه مجهدين واحد شويه، يعني لا ما يمكنناش نديروه كل نهار. هذا كوماج، نقولوا كوماج او ماسك اللي تقدري ديريه مره في السيمانه او جوج مرات في السيمانه كاع، الا عندك البشره ديالك ما كتحسس حتى من شي حاجه. المهم كنت كنديرو على وجهي، ولكن الاكثريه كنت كنحطو غير على الحبوبه هكا، وكنخليه على هاد الحبوبات حتى كيبقى كنحس كتوزوز داك الحبوبه، وكنخليه واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، من بعد كنغسلو. المهم غادي نشارك معكم البنات هاد لي كابسول هادو ديال الكولاجين، وبلس فيتامين سي. هادو البنات كيصلاحوا هير سكين انايل، كيصلاحوا الشعر، الفيزاج، لابو زعما، والضفران. انا شحال هادي راني ديجا كنت شاركتهم معكم في واحد الفيديو في القناه، راه ديجا كاين في القناه. كانت على شكل بودر، هذاك كولاجين سوبر كولاجين كانت على شكل بودر، فتسالى ليا وليت عاوتاني خديت هادو من واحد الموقع سميتو peepingrock.com. هو هذا البنات كناخذ من دائما لي كومبريمي بحال هكا، ولا لي كومبليمون اليمونتير. المره اللي فاتت كنت خديتو بودر،
ولكن دابا خديتو كابسولات بحال هكا كيجيو بحال هكا، وفيهم كما كتشوفوا فيتامين سي. ما عرفتش كيبان بصح يبان مزيان بوضوح، ها نشوف واش يقدر. المهم كتشوفوا كاينين واحد النقيطات هنايا ديال الفيتامين سي. المهم هادو كتاخذوا 3 6 ديال الحبات في النهار، يعني جوج في الصباح جوج في الليل وجوج في الغداء. وخديت معاه هذا البنات لا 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 لوفور دو بيير. هذه ديجا كنت خديتها منهم وتسالات ليا وليت عاوتاني خديتها. كيجيو بحال هكا، هذه مزيانه هاد لا لوفور دو بيير البنات للشعر والضفران. المهم حتى هي خديتها من هاد السيت هذا. وهذا حتى هو كانت سلالي، ولكن انا عاد دوزت لا كوموند. هذا البيوتين البنات، هذا للشعر جوج، عندك جوج، خديت جوج قريعات، خديت هذه وحده اخرى تريتمون ديال 3 موا. المهم كتاخدي حبه في الصباح وحبه في الليل، هما هادو. المهم كنت بغيت نشارك معكم في واحد الفيديو البنات، غادي نخلي لكم في هذه الايادي اللي كتبان هنايا. راني دويت في كاع التفاصيل ديال هذا السيت هذا البنات، تقدروا تكومونديو منه، وفيهم صراحه اثمنه مناسبه، وحتى لي فري بور ما غاليينش بزاف، وهذا هو المهم. حيت بعض المرات كاينين دي سيت اللي كتشري منه دي برودوي بحال هكا، ولكن لي فري بور كيعطيوك للراس حتى تنقزي. هذا مزيان، هذا كناخذوا منه حتى راجلي كياخذ منه لي كومبليمون اليمونتير، لي فيتامين و بلان شوز. المهم انا خديت هذا، كنت باغيه ناخذ الاخر ديال لا بودر حيت عجبني فريمون عجبني، ولكن ملي شفت هذا قلت غادي نجرب هذا ديال لي كومبريمي كيجي هكا على شكل كينات. نجربو ونشوف. المهم انا يلاه بديتو الصراحه، يلاه هذه يومين ولا مع 3 ايام لا البارح واليوم يومين هذه باش بديتو. هذا خلاص كنت ديجا استعملته وتسالى وليت عاوتاني خديته. هذا كتاخدي جوج حبات في الصباح، هذه لا لوفير دو بيير كتاخدي جوج حبات في الصباح. هنايا كيقولوا لك خاصك تشربيها مع كاس كبير ديال الماء، فجوج حبيبات في الصباح كناخذهم. المهم دابا غادي نحبس، غادي نوجد العشاء، من بعد غادي نمشي غادي نوجد معكم نوريكم داكشي اللي غادي ندير لوجهي. المهم حتى نغسل ونسالي. ها نتوما معايا الغزالات ديالي. كانوا عندي واحد جوج خيارات البنات في الثلاجه، فشلطتهم بحال هكا، وشلطت مطيشه وشلطت بصيله هكا صغيره حمراء، ودرت معاهم شويه ديال المعدنوس. المهم شليضه بحال هكا، شليضه مغربيه كيعجبوني انا بحال هاد الشليضات البنات. عندك هاد الشلاضه هادي وداك الشلاضه ديال فلفله ومطيشه اللي كيكونوا مشويين بالزيت البلديه والكمون، الله يا ربي. ولكن كتعجبني صراحه ملي كتصوبها ماما كتصرعها كتجي على مزيناتها. هذيك الشليضه كتعجبني، كيعجبوني الشليضات بحال هكا. المهم بور شونجي كل نهار الخس والخيار ومطيشه وهذيك الشيء، المهم ما فيها باس، مره بنادم ينوع يبدل. المهم درت لها زعما عاد كنوريكم كيفاش ديروا الشلاضه. درت لها ملحه والابزار، وندير لها واحد شويه تاع الزيت العود، وغادي ندير لها الحامض. المهم الحامض الاخر حسن، ولكن ما عنديش انا صراحه. فمني كنشريه كنصوب به لاسيغ، داكشي علاش ما كيبقاش ليا ديما انا الحامض ما كيكونش عندي في الدار، حيت هي كنشريه كنصوب به لاسيغ اورينتال ولا اش كيقولوا ليها بالعربيه، الحلاوه. كنصو عين هز التليفون لهنا حيت راه ما كيبانش ليا مزيان، ما كنبانش لكم مزيان. المهم علاش ما كيكونش عندي الحامض البنات، حيت وقتاش ما كنشريه كنمشي كنصوب به الحلاوه داك لاسيغ اورينتال. فداكشي علاش ديما فاش كنقلب على الحامض في الدار ما كنلقاش. غوزمون كناخذ هادو كيكونوا عندي هكا كيصلحوا الشلاضه، ولا ملي كنبغي نغسل الدجاج ولا شي حاجه. المهم هادشي هادو هما اللي كنستعمل وصافي البنات. دايوغ البنات الا بغيتو نوريكم الطريقه الصحيحه والفعاله واللي تصدق فريمون، حيت انا براسي مني بغيت نتعلم كيفاش نصوب الحلاوه بقيت كنتقاتل فريمون، كنتقاتل سيرتو مع الفيديوهات ديال اليوتيوب. داكشي اللي كنت كنشوفو كنطبقو، وما عمرها صدقات معايا. حتى وراتني اختي حتى وراتني الطريقه ديال الحلاوه كيفاش كتصاوب فريمون، كتصدق البنات، كتصدق واعره. وصافي من عندها تعلمت، ومن عندها كنصاوبها دابا دائما. المهم الا بغيتو كيفاش نوريكم الطريقه ما عليكم الا تقولوها ليا في لي كومونتير، ونصاوبها على الراس والعين، ما نبخلش عليكم نتوما خوتي الله يا ودي. المهم نبقى معكم في الهضره حتى تحرق ليا بطاطا، يجي الراجل يقول لك خليتينا بلا عشاء. نقلبوا دابا بطاطا البنات صافي. المهم انا صبيت، هانتوما كتشوفوا، شوفوا ليا التغميره كيفاش مدغمرات، ولا حداقه كي دايره والتاويل.
هنا درت البنات هنايا الدغميره بالفريت وهذوك الدجاجات. درت الخبز هذا بصراحه كندير دائما الطحين الكحل ولكن ما بقاش ليا، بقى ليا هذا، فدرت خبيز هذاك بالطحين الابيض والشليضه. وهنايا هاد لابيوش هذه خليتها هنايا حتى من بعد الديسير وصافي. المهم هنايا اللي بغى حطيت لهم الفرomage ولا موس دو كانار اللي بغى ياكلو. المهم كنحط لهم هنايا الا بغى شي حد ياخذ شي حاجه ياخذها وصافي. دابا غادي نجلسو نتعشاو البنات وهانتوما معايا. ودابا البنات غادي ندوزو للوصفه اللي غادي ندير اولا الماسك ولا كوماج سميوه كيف ما بغيتو. المهم تقدري انك ديريه ماسك تقومي به وتخليه كماسك. المهم غادي ناخذ القرفه هي هذه، غادي ندير منها واحد شويه بحال هكذا، هي القياس اللي غادي يخصني زعما لوجهي. وهذه البنات الكوزه، هذه الكوزه وبالفرنسيه سميتها موسكاد، نواد موسكاد. المهم غادي ناخذ منها واحد شويه فوالا بحال هكا. وهنايا البنات عندي العسل، غادي نخلط غير القرفه والكوزه والعسل بحال هكذا، وغادي نخلطهم مزيان حتى يوليو بحال العجينه. وداك الساعه غادي نديرها على وجهي. وهنا رجعت لكم البنات. المهم بعد ما درتها واحد التمحيمه وغسلت شعري، وجهي انا غسلته من تحت الدوش. المهم الا بغيتو تعرفوا باش غسلت وجهي غسلته بهاد الجل نيتوايون هذا. هذا كينيتوا اون دوسور اي ليمين ليكسي دو سيبوم. راه وقيلا ديجا كنت وريته لكم مع الكوماج ديالو. المهم هنايا مكتوبه كوماج ولكن ماشي شي كوماج اللي هو اول مره كنستعملو. مني شريته مع هذا ما استعملتوش، هذا راه وصل لهنا وهذا اول مره حليته هو اليوم. المهم هذا مكتوبه فيه كوماج ولكن تقدري ديريه كغسول يومي، تغسلي به كل نهار مثلا، حيت ماشي اغريسيف على لابو وماشي حرش. هاد الحبيبات اللي كتشوفوا هنايا كاينين فيه واحد الحبيبات هكذا زرق وهذا رطب، داك الحبيبات بحال السيليكون دايرين. المهم غسلته ولكن هاد لاكام هادي كتنشف فريمون. شوفوا وجهي ملي كنضحك الوجه كيتجبد، يعني ضروري خاصكي ديري كريم موراه. هذا حتى الناس اللي البشره ديالهم دهنيه كنظن غادي نشف لهم حتى هما الفيزاج. انا عندي البشره ميكس ولكن كنحس انني البشره ديالي ملي كنضحك كتجبد. ها هي كتبان لكم مجبده، يعني ضروري خاص شي حاجه ديال الترطيب. المهم حيت ما بغيتش ندير الكوماج اللي كنديرو دائما، المهم راكم عارفينه ديال القهوه ما كيخطانيش. غسلت غير بهذا. وهذا كيف قلت لكم حتى الا شريتوها البنات شريوه كغسول، ماشي تخليوه غير كوماج زعما وديروه جوج مرات او ثلاثه المرات في السيمانه. تقدري تستعمليه كل نهار حيت اصلا كيرغوي فيه واحد لاموس، شويه ديال لاموس. المهم ملي كتبقاي كتحكي كيطلق لاموس زعما كيرغوي. المهم دابا من بعد ما وجدت هاد الخلطه هذه ديالي غادي ناخذها غير بيدي وغادي نديرها على وجهي، وغادي ندير كوماج غير بشويه هكا. المهم البنات كيف ما كتشوفوا هاد الحبوبات انايا كرهوني في حياتي، خرجوا لي مي فريمون حبوبات اللي هما غلاضين بزاف. كي قلت لكم البنات راه كنت كنضحك كيبداو هاد البلايص هادو كيضروني، وكنت كندير له غير هادي بصراحه، غير هاد الكوزه والاخر والقرفه. هاد الماسك هذا البنات انا سمعت عليه صراحه حيت ما جربتوش لهذا الشيء وما درتوش زعما مداوم لهذا الشيء، ما نقدرش نقول لكم شي حاجه عليه في هذا الخصوص. قال لك انه كيحيد الكلف. الناس اللي عندهم الكلف او البنات اللي مور في الحباله كيجيهم الكلف وهذا، فإلا داومتوا عليه ما يدارش اكثر من 2 مرات في السيمانه، حيت القرفه شويه مجهده على البشره. المهم قال لك كيحيد الكلف، ولكن انا اللي لاحظته انه كيطفي الحبوب. الناس اللي عندهم طيحت على حوايجي، الناس اللي عندهم الحبوب
بحال هاد الحبوب هادو اللي كتشوفوا عندي دابا انا غلاضين، كيخرجوا حمر من تحت الحبوب، من تحت اللحم وغلاض. كيحيدهم. وهذا الشيء اللي اكتشفت انايا، حيت درتو على وجهي. من بعد بقيت كنديرو غير بحال هكا، كنحطها هكا على الحبوبه هنا وكنحطها على هنا وكنخليها من 10 دقائق 15 دقيقه، المهم على حسب. وكنبقى نحس هذيك الحبوبه فريمون كتشوطني، كتوزوز وجهي، كيوزوز. المهم هادشي على جربته، عليت هاد الحبوب وعجبني صراحه ودرتو لوجهي كامل. كنطليه على وجهي كنبقى كندير كوماج غير بشويه ماشي بزاف، ما كنبركش بزاف على وجهي. المهم تقدروا ديروا في شنايفكم، انا كندير في شنايفي حيت دابا كنهضر معكم ما بغيتش نديرها حيت يدخل لي في فمي. فتبقاو كتقومي في هاد البلايص هادو من هنا ديال المنخار، الجبهه، الحنوك، والهنايا هذه اللحيه. المهم غادي تبقاو تحسوا بلا الوجه ديالكم كيتشك واحد شويه، ولكن ما تخافوا ما حتى شي حاجه. او كاين الناس اللي مثلا فاش غادي ديريه غادي تحسي تشوفي البشره ديالك حمراء، ولكن من بعد غير مسحي بالماء الورد وعاد داك الساعه وما غتبقاش داك الحموره. بالنسبه للناس اللي عندهم البشره حساسه، خدي شويه وجربيه. نشد الباب من الصداع. خدي شويه وجربيه هنايا في هاد البلاصه هادي، اولا ديريه هنايا، ديري هكا غير نقيطه هنايا وجربي. الا شفتي البلاصه حمارت، حيت كاين الناس اللي عندهم حساسيه من القرفه، الا شفتي البلاصه فريمون تهيجات ولات حمراء بحال هذا اللون ديال هذه الفوطه، بعدي عليك، غسلي دغيا وجهك وبرديه بشي كلاصون. خدي شي كلاصون وبردي داك البلاصه، ومن بعد ديري الماء ديال الورد وعاد ديري شي كريم او ديري العسل ديريكت. مسحي وجهك، مسحي داك البلاصه بالماء، ديري لها الثلج باش تبرد داك الحموره، وديري الماء الورد وهزي نقيطه ديال العسل وحطيها عليها، غادي تطفي لك في البلاصه داك الحموره ما غاديش تبقى. فوالا البنات، من بعد ما غسلت وجهي عرفتي كنحس وجهي رطاب. ها انتو شفتوا ما كاينه لا حموريه لا حتى شي حاجه. درت حتى الشنايفي، شوف كيخرجوا الشنايف غوز. هذا الشيء اللي عجبني بزاف في هذا الكوماج، ان كيرجع الشنايف فريمون غوز. هو كيبان لكم تفاصيل بحال اللون لا ماشي بزاف كاع، ماشي حتى لهالدرجه، ولكن كيخرج الشنايف غوز. من بعد ما حبست التصوير فبقيت كنقومي هكا واحد شويه، بديت كنقومي شنايفي. كاع اللي عنده شي قشره في شنايفو يدير هذا الكوماج فريمون زوين. وهانتوما كيبان لكم البنات راه ما كاين لا حموريه لا حتى شي حاجه، الا الحبيبات هما اللي حمارهم، حيت كنحس بهم كيوزوزو، كيشوطوا زعما فريمون كيشوطوا. اما في وجهي ما كنحس لا بتشواط لا حتى شي حاجه. ما حسيتش بداك البيكوتمون اللي كيكون ملي كنديروا القرفه. كنت واحد المره جربت غير القرفه بوحديتها مع العسل، وكان وجهي فريمون بدا كيتشكني. ومني غسلت وجهي لقيت وجهي هكا عندي دي بلاك ديال الحموريه، ولكن من بعد مع الثلج ودرت لهم العسل دغيا تطفى. ولكن دابا هانتوما كيبان لكم ما كاينه لا حموريه لا حتى شي حاجه. المهم غادي نمسح وجهي، غادي نرطب ضروري البنات من بعد الماسك، ضروري ما يترطب الوجه. وليت كندير مؤخرا هذا الكريم انا ديجا وريته لكم. هذا خديته لبنتي كريم هيدغاطونط، هذا بور الفيزاج لو كور فريمون زوين، وانا كنديرو لبنتي الذات ديالها. ها يا خوات راه يلاه الفيديو اللي سبق وقيله اخر فيديو حطيته هو اللي يمكن كنت درت فيه هذا الكريم اللي وريته لكم فيه، وها شحال بقى فيه غير هذا الشيء. فريمون زوين بزاف. فانا كنستعملو انا لوجهي، وكنستعملو حتى لبنتي، وكنديرو حتى اليديه كنديرو. ولكن دابا شنو وليت كندير مؤخرا، يلاه وصلتني هاد القرعه ديال الجليسيرين. كنت كناخذها مصرحه من الفارماسي، ولكن لقيتها كتباع هذه نص سيترو، فيها نص سيترو جليسيرين فيجيتال. ها هي كيف كيبان لكم. هذه يلاه وصلتني هذه واحد 3 ايام وقيله. وشوفوا راه حد هنا حيت كنستعملها بزاف انا، حيت كنديرها هنا كنخلطها شويه مع الكريم اللي غندير لوجهي، حيت كنديرها في الشامبوان البنات، وكنديرها حتى في جيل دوش، وكنبقى نغسل بها في شعري. كنديرها في شعري عرفتي واحد الترطيب البنات والله الا غير جربوا هاد الكوماج وماسك او ميم طون، كوماج وماسك. المهم نكمل لكم على الجليسيرين. انا كنديرها في الشامبوان البنات، وكنديرها في جيل دوش. انا نوريكم. مؤخرا كنغسل بهذا الشامبوان هذا،
فكنوع الصراحه. انا الشامبوانات ماشي ما كنشدش شامبوان واحد، المهم اللي كيبان لي قدامي كنغسل به. هذا كنت خديته من تركيا، راه مازال لي فيه غير هاد شويه. هذا مخلطه معاه الجليسيرين، وهذا اللي يلاه كنت شريته داك الخطره راني وريته لكم معاه هاد الكريم هذا النيت. حتى هو حطاه في الحمام، فملي كترشق لي كنغسل بهذا او بهذا. المهم ما كنبقاش شاده في شامبوان واحد. وهاد جل دوش هذا حتى هو هذا شويه مخلطه معاه الجليسيرين. ومني كنخرج عاوتاني من الدوش سواء مع زيت الكوك سواء مع لا كريم اللي كنستعمل. مثلا هادي هما عندي ثلاثه، هادو ديال راكم عارفيني انا مع هاد ثلاثه ديال الكريمات هادو ديال بودي شوب كيحمقوني. فهذا تسالى ليا الصراحه، خاصني نعاود نشريه، مازال لي فيه غير هاد شويه. هذا مخلطه معاه الجليسيرين، وهذا حتى هو مخلطه معاه الجليسيرين، وهذا راه هو مازال ليا بزاف. هذا كنت خديته الصراحه عاد وهذا كان طايح ليا مور لا ماشينه لافي، وانا حسبني راه تسالى وترمى. هذا اللي مازال فيه غير شويه. وفاش مشيت للبودي شوب وليت خديت هذا. وحتى هذا عاوتاني مخلطه معاه الجليسيرين، كنستعملها بزاف فريمون بزاف الجليسيرين كتعجبني، حيت واحد المرطب اللي هو زوين بزاف، لا للذات ولا للشعر. وحتى البنات الوليدات الصغار اللي كتكون هادوك الطريبيات الصغيورين اللي كتكون عندهم داك القشره هنايا في الراس، فتبقاو ديروا مثلا هذا انا دايره ليا فين هو عين، نمشي نجيبو نوريه لكم. هذا البنات راه فيه الشعر النيت. هذا راه كان واحد السبراي ديال بودي شوب، كان فيه الفيتامين سي، كنت كنرشو على وجهي. فاش خوا غسلتها مزيان ودرت فيها الماء ديال القراعي، الماء مينيرال، ودرت معاها الجليسيرين. فمني كنبغي مثلا، حيت راكم شايفين انا ما كنصوبش شعري دائما، فكندير في لا لونغور ديال شعري. دابا راه شعري وقيله راه صافي نشف. كناخذ هاد الماء هذا اللي فيه الجليسيرين، وكنبقى كنرش هكا لي بوانت ديال شعري. وعرفتي كيخلي واحد اللمعان البنات، واحد الرطوبه واعره في الشعر، واعره فريمون. جربوها البنات وشوفوا. وراه تقدروا ديروا حتى الوليدات الصغار، حتى البنيتات الا عندكم بنيتات، وفعوت ما ديروا لهم داك سميتو كثرة الزيوت ويتقلوا لهم على شعرهم. وكنعرفوا المدرسه وليدات كيلعبوا في الزنقه والغبابر وهذا، فمن الاحسن غير الماء والجليسيرين. خذوا الجليسيرين مثلا، غادي ديروا حد هنايا ديال الماء، حد هنا، استغفر الله العظيم، وهذا الشيء اللي بقى ديروه جليسيرين، وبقيت مخديه وترشي لبنتك بها شعرها ومشطي لها. عرفتي كيولي الشعر فريمون رطيب. وصافي البنات، هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى يكون عجبكم، نتمنى تكونوا دوزتوا معايا وقيت زوين. وإلا كنتم مازال ما مشاركينش في القناه، نتمنى تشاركوني وتدعموا اختكم. الله يعطيكم الستر البنات. اللايك الا عجبكم الفيديو. وما تنساوش البنات، كاينه من تحت هذاك الزر صابوني، كاينه واحد الجرس. هذاك الجرس بركي عليه غادي يخرج لك الاولى والثانيه والثالثه. بركي على الثالثه اللي كيكون الجرس هكا وعنده واحد الشريطه من هنا وشريطه من هنا. مني يخرج لك هكاك تبركي على هذاك، غادي تبقى كل مره نحط شي فيديو غادي توصلك لا نوتيفيكاسيون بلا راني حطيت فيديو جديده. وصافي الغزالات ديالي، تهلاو ليا فراسكم، وبوسه كبيره مني ليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. سلامه.